اليوم نخفي لكم الكوتش. جاهزين؟ يلا يلا شوف. ها؟ ما في فايده. اباه يقول لك لا تراباني راب الجمال. سكر يقول لك. ايوه الجمال. يا سلام. يا سلام. جرب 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 جرب. نعم. حق الفطور ابوي. أيوة، حق الفطور رجع. هلا جاهزة. أيوة. نامي نامي يا سلام. يلا عاد اشرخها. عفا عليك الوالد. ايوه اشرخها. ايوه ايوه. عفا عليك الوالد، وش رايك فيي؟ يا سلام. بوب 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 حمراء. بوب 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 ما يحتاج ما يحتاج. الواد عندنا ايس كريم ايس كريم. دار سعودي. الله سامحك. يا سلام. انا شكرا. انا خلوني انا اكل بعدين انتم كلوا. ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا كلوا بسم الله. شكرا شكرا شكرا. بسم الله بسم الله. من هذا الوقت؟ شوف هذا ريشاته. مرة نوي. ايوه ليش تروج صعد عدو؟ ليش تروج؟ شوف دفة. خلاص شلوها. لا ولا لا لا ولا لا المسكر ولا والمسكرة ما اعرف. والمسكرة عكرناش. يلا يلا مشوا. نسيت مرة هلكتنا. ما اقدر ما اقدر ما اقدر. ليش؟ بعصب بعصب. قومي يا مريم. لا عاد بس. الله عليك. انزين ما خرنا على التمرين عشان حد. no no no. خطيرة. غسل غسل ابوي. حمراويك شيء اعلام خيفة. الساعة شو حصلنا؟ تعال شوف. انت بتزني. تبى تزني؟ تعال. جيب الطاولة جيب. ما هذا الشراني والله. ركبنا كاميرا حق البيكم مال ابوي عشان يوم يرد ريوس يشوف. الحين سيده كلهم قرعيتهم لعيونك كلهم. وين المسكين هذا؟ لا تلبس بس عاصم لا تفصلني لا تفصلني يا عاصم بس لا تفصلني لا تفصلني. حبيبي والله اشكرك. لا تفصلني. سوي نفسك؟ ايه. ها. ها. علي علي. ها؟ يا سلام، يم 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 يم. تقبل ولا يا اخي؟ مش انام. صحيح الحمد لله. ها. صايم مسكين. والله زين زين زين. انقلبت على فوق انقلبت. شو بانقلبت؟ تريله. والله ظهري يعورني. زود نمت وحيد. يا سلام، شوف شوف النظافة، لا لون لا طعم حبيبي. وادي جزي يا سلام، جنب بعد الامطار. شوفوا ما شاء الله وين كبير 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 كبير. مساكم الله بالخير اخواني، كيف الحال؟ شو الاخبار؟ شو العلوم؟ اهم شيء تكونوا مرتاحين. بن عمك كيف الحال؟ امورك طيبة؟ مرة الاخو امورك طيبة؟ الحمد لله. رايحين نخلص كم شغله وان شاء الله رادين وفي جدول في الليل ان شاء الله. تعطى؟ مش انا ببطل شوية براس الايدي. بطل. باطر قسما بالله بكبر ابوك ولا باطر. شوف يلا دليل، ها يلا ما عليك. والله ده ها؟ مرة قلت ذا عشان افتك راسي بام بعد الفطور. هذا يشرب المرق. صالونك يا علمي. يا سلام، بس البنيان كيف كبير باه. ما يحتاج مرمبش بعد. مرمبش احمر واصفر وابيض. لازم بعد الفطور قهوة لازم. هذا هو رخيصة. تنسيلات يوم الخميس كل شيء رخيص. تغديتوا ولا بعدكم؟ ايه بي. لا لا والله حشي انا موجود. لا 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 عمي عندي الغداء. ما خاب اتغدى عند ابو شنب. عندي الغداء عمي. لا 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 عندي الغداء خلاص خلاص عندي الغداء عمي. لا بتغدى وياه، ما عندي الغداء. زين ما عندي. اي والله ما يقصر وايد حياك. خلهم بتغدى ويا ابو شنب اكون والله تريوني. لا لا خلاص والله عندي والله. زين زين ابا خلاص بتغدى وياه خلاص. هلا وياكم ما يعني لازم تصوروا. تعال حبيبي عازمينك اليوم. لازم نوثق عشان الناس يشوفون، عشان تعرف اني اعزمك. بابا علامك بابا. الس الس متخبل حبيبي الجمعة لازم بصير. لا تعال خلاص بيجيب غسول بيجيبون. والله تعال يلا قرب قرب. ده مع شو زين. اذا حبيت ويا المرضى زين. ايوه وملها موجودة. قفشه كل شيء موجود. يعني قرب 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 احط لك ولا شو؟ اقسم بالله ان ابوي عازمني اليوم انا ودرته. قرب قرب على قرب قرب. والله ابوي عازمني اقسم بالله. والله ما عازمني، والله. ايه اخوي علي، تغير زمان اول زمان الحين، ها؟ اي والله. ما لحقوا على ايامك، ها؟ على ايامي نعم ابو شنب. اقول لك في هذه الحارة الكل يحترمني ويوقف لي، الكل يحترمني ويوقف لي. ما اعرف منو يحترمك اصلا، منو يوقف لك. انت تطول تقول. انت تعرف يوم بتوله. أنا اوقف الناس كلها تطلع لي. ايه ما اعرف انت منو، عنتر بن شداد. انا على زماني. عاوز زمانك. اخوك سالفة عني، نعم. يلا. في المدرسة حين اسوي الضرابه. ايه. واحد ضربني. ايوه. وراح يشرد الباص، اقول لك وادخل لي داخل. وايدين يمكن 29 نفر. ترنرن. وطلع من الباص ودفنا بكوس، واللي ذيلا اللي داخل بالباص كلهم دفنتهم بعد بكوس. نعم. ولا الاستاذ ما يه؟ لا ما يه، ما حد دخل، كلهم خافوا اصلا من السالفة. الحين ما اقدر اضارب يعني. إيه. تبغى قهوة؟ تبغى قهوة؟ ما الضرابه انت؟ ما الضرابه؟ ايه شوف هذا الفنيان قبل احنا نشربه. يا الله. هي شو احنا الحين عاد دلوعين استوينا. ابو كذا ما فنيان ذا بلاد. ما بغض لا ترسم. انا زمان ضرابه، بعد عندي ضرابه، انا زمان ضرابه. قسم وعلم لك حق. انا قبل يوم كان في الباص ضربوني. متواجدين علاوي حبيبي، مباراة اليوم. مباراة ملهية. حبيبي. اشوف شاب ما شاء الله. كيف؟ لا ما اعرف. شاب وصل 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 وصل. كيف الحال؟ حبيبي كفو. شباب اليوم ويا الجمهور، ويا الجمهور. كفو كفو كفو. روح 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 فيه، روح فيه، روح فيه، روح فيه. شكرا شكرا حبيبي بطابور. شبت اخوي، شبت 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 حبيبي حبيبي. شبت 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 ابوي. شبت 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 شبت. يلا اليوم ماشي عشاء، اليوم ماشي عشاء، خلاص ماشي عشاء اليوم، ماشي عشاء. والله العظيم وقفوا المباراة، والله شوف المباراة وقفوها، طبوه الملعب، طبوه. وين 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 لعيبة، وين لعيبة؟ خبرات. شو يقول لي؟ يقول لي ودي اعطهم جوائز. لا كلهم. يلا احنا رحنا. شاب شكرا. ابن عمي وين؟ ابن عمي وين؟ حبيبي. يلا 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 يلا. شوف شو سحبوه، سحبوه علاوي. شوف اللعبة. يلا حياكم الله، يلا حياكم الله. وين الباب؟ ما شاء الله. شوف شوف شوف. الحمد لله الكوتش ما موجود اليوم، الحمد لله. الحمد لله. لو موجود تمينون. وقت اليوم حبيبي. شوف زيد زيد. حبيبي. راسو. ما ضفدع. اوف شوف ابن عمي. شوف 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 كامل كامل كامل. شو مسوي؟ برياني؟ برياني صالونه. ياس. لومي يابس. دياي ياي. شوف شوف شوف. روح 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 روح. انت هدومي. ايه شغلته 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 شغلته. A few moments later. يا لطيف. هيك وش حرية، هيك وش حرية، هيك وش حرية. يا سلام، برعايته برعايته. بالعافية عليكم، بالعافية عليكم اخواني، بالعافية. قربوا قربوا قرب. ذاك وش حرية خلاص سميناه. انت. انت اول مرة اشوف علاوي من بعد حادث. اي والله، يلا. مشتاق ليه؟ هلا bro عبد السلام. ما يطب بعد. زين بن عمي اسمع اسمع اسمع، بن عمي، انت الحين بتصير وياه دعاية، okay؟ ويا علي سيارة. هي بوطي حدوتي امي والكالتي ترياني دخل بين اخر شيء بيصير هذا ولا دنيا حلو. او اركب اركب ابوك ولا ما بركب ولا. ليه تخاف انت جو؟ شو ما قبل يومين قريب موت. والله ليش جاكني؟ دقه كوتش كوشه. الحمد لله الحمد لله. وين هو؟ بعد بيصور. ما مستسلم، طلع ما مستسلم. وانا فرحان كلش كلش فرحان، واصدقائي فرحانين، وابوي فرحان، وامي فرحانة، واخواني كلها فرحانة، ولد عمي كلها شلع. يا هلا يا هلا يا مرحبا ومسهلا. اول شيء اشكر اللي تحمد لي بالسلامة. طبعا اقرب رسايلكم، ورسائلكم موجودة، والسموح على التاخير. يا جماعة الخير، والله الله يحفظكم ويسعدكم، الله يعطيكم الصحة والعافية. الحمد لله لك اموري طيبة ولله الحمد. مرة حصان الله يسلمكم. طبعا طول بعمركم، شو المشكلة اللي صارت عندي؟ اني انا طايح. ايوه طحت وتاثرت وعندي الانكل قاعد اعالج، وجزاكم الله خير، والله يطول بعمركم، والله الله يحفظكم. احلى شيء تعرفوا شو؟ ان هذا فادني. سالني كيف؟ تبراويك والله فايدني والله. متفيق والله متفيق. يا ولد عصي عن صف سيارة يا ولد. سوق باص مال عمره. شوفي راس منفعص. يمكن ماكل تاير ونقع براسي.